السلام عليكم ورحمة الله. هاد لا فيديو خاصة بالناس اللي جاهم صعيب باش يحددوا بالضبط عدد النقاط ديال لا فورماسيون ديالهم. صراحة بالنسبة لي كريتير دو سيليكسيون فمن السهل تعرف كل كريتير شحال كيعطيك من نقطة بالضبط، ولو سول كريتير اللي الأكثرية ديال الناس كيلقاو فيه صعوبة كبيرة هو الكريتير دو فورماسيون، لأن السيستم سكولير ديالنا مختلف تماما على ديال كندا. وباش تعرفوا بالضبط الدبلوم ديالكم شحال كيعطيكم من نقطة فتبعوا معايا الخطوات التالية. فإلا ديجا كان عندكم كونت في أغيما فادخلوا ليه، سينو فتقدروا تكريو أي كونت واخا ماشي بالاسم ديالكم الحقيقي. وملي كتدخلوا الكونت ديالكم فكتلقاو هاد لاباج اللي غادي تعمروا فيها المعلومات الخاصة بكم. هنا اللي كتهمنا هي سكولاريتي. دونك بالنسبة للسكولاريتي فهنا تيقول لك واش عندك ان ديبلوم سوبيريور aux études primaires. فغادي نديرو وي، وهنا كيقول لك واش ديجا عندك ليفالياسيون كومباراتيف، فبيان سور كنديرو نو، لانك الا كنتي ديجا داير ليفالياسيون كومباراتيف فراه غادي تكون ديجا عارف الدبلوم ديالك شحال كيعطيك من نقطه. دونك نديرو نو ونديرو اجوتي باش ندخلو المعلومات ديال الدبلوم ديالنا. فوالا دونك غادي ناخذ لكم نديرو دي زيكزامبل بدبلومات اللي هي حقيقيه. فالمثال الاول هو هذا، غيكون دبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي. سي ان دبلوم ماروكان من ايكول بريفي معترف بها. دونك غادي نبداو به وغادي نختاروا الدوله اللي خديتي فيها الدبلوم. دونك هنا غادي نشوفوا لو ماروك. فوالا لو ماروك. هنا عندنا étude commencé le و réussi le. دونك غنشوفوا وقتاش بدا لي زيتود ديالو وقتاش سالاهم. دونك هنا عندنا بدا لي زيتود في اكتوبر 2009 وسالا في 2011. دونك غادي نديرو هنايا اون دات في 2009 لو 1 10 2009 مثلا. Alors هنا قال لك le titre du diplôme. donc هذا c'est un diplôme de technicien spécialisé. donc غادي نكتبو هنايا technicien spécialisé. نديرو la recherche. donc هنا voilà عطانا diplôme de technicien spécialisé 2 ولا 3 ans. donc هي هذيك نديرو sélectionner. دابا هنا قالوا لك لوطوريتي ايميتريس اللي عطات هذا الدبلوم. الوغ نرجعوا للدبلوم ديالنا وغادي نشوفوا هذا الدبلوم خرج من هاد ليكول ايتيج. دونك نديرو ايتيج. هنا عطانا 3 ريزولتا: électronique FES, comptabilité, électronique MCNES. donc on va vérifier. voilà donc هنا عندنا électronique ديال MCNES. غادي نختارو هادي. هنا قالوا لك information complémentaire. les informations que vous avez déclarées ne nous permettent pas de déterminer si votre diplôme est reconnu par les autorités compétentes en matière d'éducation du pays où il a été délivré. Veuillez remplir les informations suivantes. Sélectionnez une publication officielle du pays de délivrance de votre diplôme. Ah oui, journal officiel du Maroc, site web. Ah d'accord, غادي نرجع le diplôme باش نشوفو. vu la loi, non. publier le... ah voilà, donc هي هادي. هنا نديرو bulletin officiel بعد numéro de la publication. نرجعو لهنايا. فوالا دونك هذا هو numéro 100207. donc 1.00.207.
Date de publication 19 mai 2005-19. C'est bon, le suivant. Alors, domaine de formation. Je veux domaine de formation. Système et réseau. Système et réseau. Voilà, des 3 résultats. Voilà, donc la première, système et réseau. Voilà, شنو عطاني. Donc c'est un diplôme بالنسبة للنيفو d'études فهو diplôme d'études collégiales en formation technique, un DEC. Donc c'est un collégial technique. باش نعرفوا النقاط ديال لو نيفو d'études غادي نجيو la grille de synthèse. non, plutôt نجيو le système ديالهم باش نعرفوا. Donc c'est un DEC technique, diplôme d'études collégiales de 3 ans. C'est un diplôme post-secondaire de 3 ans. D'abord نجي la grille de synthèse. Voilà, عندنا هنايا post-secondaire technique de 3 ans. Donc عندي هنايا 8 points. عندي 8 نقاط. بالنسبة لهاد الدبلوم exactement عندك 8 نقاط في niveau d'études. أما بالنسبة للدومين دو فورماسيون فهنا عندنا دومين تكنيك دو لانفورماتيك DEC. دونك غنسيليكسيوني السمية ديالو وغادي نجي لهنا لا ليست دي دومين دو فورماسيون وغادي ندير كونترول اف باش ندير لا ريشيرش ديالي وهنا غندير كونترول في باش نكولي لو لين باش بلوتو نكولي السميه. فوالا هنا غادي يعطيني لي ريزولطا وكما قلت لكم غادي نشوفوا الكوتي غوش ديال لي ديبلومز اترونجي. فوالا هنا بالنسبه للدومين دو فورماسيون فعندي 9 بوين الا كنتي ريكورون برينسيبال. دونك بالنسبه لهاد الدبلوم فنرجعوا نشوفوا فعندي 8 نقاط في نيفو ديتود زائد 9 بوين ديال لو دومين دو فورماسيون يعني المجموع عندك 17 نقطه. هذا بالنسبه للإكزامبل الاول. دابا غادي ناخذ دبلوم واحد اخر ديال جامعه التكوين المتواصل دبلوم الجزائري. الوغ نرجعوا للور وغادي ندير اجوتي ان دبلوم. هنا سي ان دبلوم الجيريان دونك غادي نقلبوا على الجيري. هنايا سي ان دبلوم اللي خداه في 2009 وبداه في 2005 قرا فيه 4 سنين. donc commencé en 2009 نديرو 8-1 مثلا. non plutôt بداه في 2005 و il a fini في 2009 نديرو octobre le 1 octobre مثلا. voilà هنا le titre du diplôme. هنايا عندنا قانون وأعمال. donc هنا normalement droit des affaires. donc شوفوا non affaires non نديرو droit non ok c'est pas ça. نشوفوا قانون الأعمال. normalement c'est droit des affaires ou droit
Donc شنو الدبلوم non سمحوا لي هنا titre du diplôme donc le titre ديال الدبلوم désolé هنايا هنا الشهادة الدراسات الجامعية التطبيقية donc études universitaires appliquées voilà donc études universitaires appliquées voilà diplôme d'études universitaires appliquées je sélectionne ندخلوا ليها هنا l'autorité émettrice université de formation continue donc formation continue donc voilà هي هادي université de la formation continue نختارها voilà عندنا هنا domaine de formation donc هنا نديرو droit des affaires voilà هنا effectivement خرجت لينا donc droit des affaires نختاروها هنا بالنسبة للنيفو ديتود فعطاني ديبلوم ديتود كوليجيال en formation technique un DEC ديجا شفناها في المثال الأول دونك بالنسبة للنيفو ديتود فعندنا هنا بوست سكوندير دو 3 ans بالنسبة للنقاط فهو ديبلوم بوست سكوندير تكنيك دو 3 ans دونك 8 ديال النقاط بالنسبة للدومين دو فورماسيون فعندنا هنا تكنيك جوريديك ديك فنسيليكسيونيوها ونمشيو لا ليست دي دومين دو فورماسيون فوالا ونكوليو هنا ونقلبو نشوفو دائما الكوتي غوش فوالا دونك هنا عطاني 6 بوين بالدومين دو فورماسيون زائد 8 في النيفو ديتود فوالا دونك عندي في المجموع 14 نقطة ودابا غادي ناخدو المثال الثالث فبالنسبة للدبلوم الثالث غادي ناخدو مثال ديال ديبلوم ديال لي زيكول ناسيونال دو كوميرس اي دو جيستيون لو NCG c'est un diplôme marocain دونك غادي نعاودو نديرو لا ميم شوز غادي نانولي وغادي نعاود عاوتاني من الاول دونك هنا عندنا سي لو ماروك نرجعو للدبلوم ديالنا دونك هنا خدات الدبلوم ديالها في 2012 كي je trouve pas la date ديال الديبي مي بون كيك سوا هاد الدبلوم هذا كياخدوه نورمالمون في 5 ans دونك غادي تكون بدات نورمالمون في 2007 غادي نديرو 2007 8-1 ماشي مشكل و فيني في 2012 10-1 وبيان سور هنا نتوما كل واحد راه عنده الدبلوم ديالو هو اللي غادي يعرف بالضبط لي دات اكزاكت والمعلومات الخاصه به فغيكون هو ادرى بها بالنسبه لنا كنعطيو هنا غير امثله هادو سي دي فري ديبلوم مي كيبقاو غير مجرد امثله نتوما كل واحد غيدير على حسب الدبلوم ديالو alors donc هنا عندنا لو تيتر دو ديبلوم c'est un diplôme des écoles nationales de commerce donc diplôme des écoles voilà diplôme des écoles nationales de commerce et de gestion هي هذه الاولى هي هذيك فوالا en 5 ans donc نختاروها donc دابا l'autorité émettrice هنا المدرسة الوطنية voilà l'école nationale de commerce et de gestion ديال وجدة donc نديرو ENCG كسوا تكتبوها ENCG ولا تكتبو école nationale voilà donc عطاتني école nationale de commerce et de gestion ENCG donc نسيليكسيونيها دابا بقى لينا الدومين دو فورماسيون دونك هنا غادي عندنا الدومين دو فورماسيون سي كوميرس اوبسيون ماركتينغ
ندير هنا commerce. Voilà, هنا عطاني 3 résultats. Donc commerce spécialité marketing. Donc هي هادي. هنا عطانا l'équivalence ديال الدبلوم. هنا إلا لاحظتوا غتلقاو أن عطانا baccalauréat et diplôme d'études supérieures spécialisées كان DESS. هنا يعني في النيفو عندنا جوج ديال لي ديبلوم. دونك بالنسبه للباك غادي نرجعوا هنا عندنا niveau universitaire baccalauréat c'est premier cycle. وبالنسبه ل DESS دونك هنا في الكيبيك فبالنسبه ليهم DESS c'est un diplôme de deuxième cycle. دونك غادي نرجعوا لا grille de synthèse. عندنا هذه بالنسبه لها عندها نيفو ديالها باك وعندها نيفو ديال DESS. دونك غناخذوا اعلى واحد فيهم يعني نيفو universitaire deuxième cycle. دونك في هذه الحاله فعندها 12 نقطه. وبالنسبه للدومين دو فورماسيون فعندها ماركتينغ يا شا باك. دونك غادي نكوبيها وغادي نمشي لا ليست دي فورماسيون وغادي ندير لا ريشيرش ديالي ودائما à gauche. دونك فوالا هنا كتعطينا 6 بوين. بالنسبه لهاد الدبلوم فعندها 6 بوين بالنسبه للدومين دو فورماسيون و 12 بوين بالنسبه للنيفو ديتود. دونك 18 نقطه. هذه الطريقه الا بغيتو تعرفوا بالضبط الدبلوم ديالكم شحال كيعطيكم من نقطه. دونك كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون نفعتكم وحد سعيد في لي ديمارش ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.